بابا سامعني؟ خير شو في؟ انت امتى جاي اليوم؟ ما فهمت كيف يعني ابدا. بابا احكي لي شو في. خلص خلص خلص، طول بالك طول بالك. ماما شوفي شو اللي صاير؟ بشو؟ بابا عم بيقول انه ما عاد يجي لهون. انتي مزعلتي؟ لا، بيكون طالع خلقه شوي عادي. رجعتوا تخانقتوا مشان يارا ما هيك؟ بشرفك مو هيك السبب؟ ماما يارا ما لها علاقة، وأنا مالي خلق أحكي، وإذا أنت حابة تسمعي يا ريت تسألي أبوكي. انتوا لأيمتى بدكم تضلوا عم تعاملوني كأني طفلة وصغيرة؟ والله هي العيشة ما بقى تنطاق.